جتني الصبح وعيونها ذبلانه، طين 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 طين، حلفت يمين البارحة سهرانة. بويا اعطيني هاي الوصلة وليدي، جيب لي هاي الوصلة، جيب لي هاي الوصلة. عافية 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 وليدي، عافية يساعد ابوه. جتني الصبح. اوه، هذا الحجي بيه زهايمر، شلون مخلينا يطلع بوحده؟ لا اله الا الله. تعال حجي، تعال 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 تعال، تعال، على كيفك على كيفك على كيفك حجي، على كيفك. تعال تعال حجي، فدوه روح لك. انت وين رايح؟ ابصم. تبصم حجي؟ انت من التسعينات طلعت تقاعد، ايش تبصم؟ الله يخليك، انا ابصم بالعشر، انت ما تدري وين رايح. انت مو هيفا؟ هيفاء؟ لا، انا زميلتي اليسا. حجي، شو القضية؟ انا محمد جارك، ما عرفتني؟ ابوك شلونه؟ الله يرحمه ويرحم اموات السامعين. حجي، انت قبل 5 سنوات بيدك خذيته دفنته. انت مو ساره؟ لا، انا اختها المحتاره، انا اختها المحتاره بيك. حجي، خل اخابر اهلك. يعني انا والله استغرب على هاي العالم، شلون هيك انت مريض يخلوك تطلع بوحدك؟ وين هذا واقف؟ هذا ابنك، ما ادري شو اسمه، شو مسجل انا، عرنوس ما شنو واقف وين. بس لحظة. ايه، الو، بعد حجي ما حكي دقيقه. الو، الله يساعدك خوي، شلونك؟ اقول لك خوي، صدق كذب كاستم مخلين الوالد رجال مريض طالع بوحده؟ شلون هيك؟ يعني هسه يقول لي مرة يقول لي هيفاء، مرة يقول لي ساره، هسه شوي ويذب لي الرقم. لا اخوي، فدوه فدوه، تعال تعال بسرعه، تعال خذوه، الله يحفظك. يلا حجي، ما يخالف. هاي صاير بيك شيب، شنو هالشيب هذا؟ صاير كأنك هب بياض. الله يساعدك حجي، الله يساعدك حجي. رحم الله والديك، انت ابقى بالبيت مرتاح، لا تطلع، والشيء اللي تريده يعني وصل الولد يجيبونه اليك، انت لا تطلع حجي، لا تطلع. اخويا، قواك الله. هلا اخوي، هلا بيك. صدق كذي بتاعت طلعك من البيت؟ المؤجر طلعه المؤجر. صدق كذب يا اخوي، رجال مريض عنده زهايمر تخلونه بوحده؟ هذا يحتاج له مراقبة 24 ساعه. اخويا، انا عيني عليه 24 ساعه، بس هو يعاند، الله يسلمه. اي يبا، شو اذا يعاند؟ رجال كبير ومريض اخوي، دير بالكم عليه، ترى الابو عمود البيت. ها، ايش بيه عمود البيت؟ ينتل ينتل تيبه يابا، عمود البيت يعني اريد اقول لك اذا طاح العمود البيت يطيح. اي صدق، اذا طاح الابو كثرت السكاكين. لا، ذاك الجمل مو ابوك، الجمل اذا طاح كثر السكاكين. واذا طاح الابو؟ يطيح حظك. شو القضية يا اخوي؟ غير اذا طاح انت تتلقفه، انت اللي تعينه، انت اللي تسنده، يعني هذا جزء بسيط ترد له من الدين اللي برقبتك على تعبه وربايته الك. صدق كذب يا اخوي، بهيج مواقف يبين الابن البار. استغفر الله. لا ولك، مو ذاك البار، هذا ايش قد غبي. انت همزين زهمرت، همزين. هذا لو انت بذاكرتك هذا كان جلطت. انت مو فاديه؟ يا فادي، اقول لك انت شنو واقف مع احد معلمات، كل ساعة تجيب لك اسم بنيه. اخوي، رحم الله والديك، اخذ اخوك وتوكلوا، اخذ ابوك وتوكلوا والله. صدق، انا من ورايح وين ما اروح اخذه وياي، وهسه راح اخذه واروح نشتري زوليه ما دام مشيت على الابواب. اخوي، علي من انا راح اخابر لك صديقي هذا ابو مفروشات ليث العبادي، خوش يجيب شغلات. الو، شلون اخوي؟ شلون صحتك؟ اقول اخوي، عندي جماعة يخصوني راح يجوك، يردون يعني زوليه، وتعطيهم من هاي مالاتك المرتبات. اي والله، بس شوية يعني تحملهم. اي والله، لان الاب زهايمر والابن سليمة. اي ماشي، هم هسه جايينك، عزل قبل لا يوصلون. اقول لك، انت مو رجاء؟ رجاء ناخذه. يلا في امان. رجاء ناخذه. ابوي حبيبي، انت مو تسوي بيه هيك مثل هذا، زين زين. هذا المشهد برعاية مفروشات ليث العبادي.